هذا الفيديو معلومات خطيرة جدا عن تأثير الخراج ورم الفك على حياتك وحياتك. تابعوا الفيديو معي للآخر. خراج الأسنان هو عبارة عن تموت العصب السن، هذا اللي بيأثر على إيش؟ على الفك، العظم حوالي الأسنان، ببلش تآكل العظم حول جذور الأسنان. لما بصير هجوم جراثيم على المنطقة العظمية بالفك بصير هذا الورم بالنسج الرخوي مثل ما شايفين. بس الأدهى والأمر رح تشوفوه هلأ، خليكم معي. هون المصيبة الكبيرة، شايفين؟ شوف تآكل عظم الفك تحت الخراج هذا، شايفين؟ شوف الخراج صار حجم كبير، بيكبر بيكبر، بضله عم يكبر بضله عم يكبر ليصير حجم كبير، تضطر تعمل عملية جراحية كبيرة لا سمح الله. هذا ورم ال ameloblastoma، هذا اضطر المريض انه يقيم نص الفك تبعه ويركب شرائح نتيجة كبر الخراج والورم لدرجة كبيرة كتير. لا تهملوا أي خراج، مباشرة راجعوا الطبيب. اللهم إني بلغت فاشهد.